كنا هضرنا لكم على لي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان. دابا غادي نكملوا لي زونتي انفلاماتوار ستيرويديان، ولا اوترومون دي لي كورتيكويد. بور لي كورتيكويد كنا هضرنا في لا فيديو البريسيدونت بان لي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان عندهم كوم ميكانيزم داكسيون انهم كيحبسوا كيحبسوا لا سانتيز ديال البروستاغلاندين اللي هو ريسبونسابل ديال الانفلاماسيون. كورتيكويد هو كيحبس هاد لا سانتيز هادي بحال لي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان جو سوا بون اوتر فاصون. مي كنزيدوا بان الكورتيكويد عندهم دي زيفي دوطر ايفي كو كوم اونتي انفلاماتوار. يعني ماشي الانفلاماسيون اللي كيسيبل هاد الكورتيكويد. باش نبداو غادي نهضروا على لي كورتيكويد مناش كتكون لا سانتيز ديالهم. اول حاجه هو لا كورتيكويد كدو من لو كورتيزول ولا لا كورتيزون. لو كورتيزول شنو هو واحد l'hormone stéroïde produite par à partir du cholestérol كيكون سكريتي من لا غلاند سورينال. هذيك لا غلاند سورينال اللي كتكون فوق الكلاوي هي اللي كتعطينا هذا الكورتيزول. ولو كورتيزول هو aussi autrement dit hydrocortisone وكيكون هو ديريفي تاع لا كورتيزون. يعني لو كورتيزول هو ديريفي ديال لا كورتيزون. لا كورتيزون هي ليطا ديال ليطا اللي كيكون ناعس يعني ماشي اكتيف في الجسم، ولو كورتيزون هو ليطا ديال لا كورتيزون اللي اكتيف. يعني ملي لا كورتيزون كتولي اكتيف، ملي لا كورتيزون كتولي اكتيف كيعطينا كورتيزول. وهاد لا سانتيز ديال هاد ولا لا سكريسيون ديال هاد كورتيزول كتكون اون ديبوندونس بلادرينو كورتيكوتروفين. لادرينو كورتيكوتروفين كيكون برودويت بار ليبوفيز اللي او نيفو ديال الهيبوثالاموس اللي كاين في المخ. ديك لا بارتي لتحت ديال المخ الهيبوثالاموس هذيك هي اللي كتعاون باش كتكون هاد لا سكريسيون ديال الكورتيزول. و لي غليكوكورتيكويد ولا لي اونتي انفلاماتوار ستيرويديان هما اللي كيعطيونا هذا الكورتيزول و ايغالمون كيعطيونا دوطر هرمون بحال الادرينالين نورادرينالين ولا الدوستيرون. يعني هاد لي سورينال هما ريسبونسابل على لا سكريسيون ديال دي هرمون اللي مهمين في الجسم منهم لا كورتيزول وهادو اللي قلت لكم دابا. ولو بيك ديال لا سكريسيون ديال الكورتيزول هو من 6 حتى 8 ديال الصباحيه وقيسه اللي كتكون هاد لا سكريسيون. يعني الجسم تاعنا كيسكريتي هاد لي هرمون هادي في هاد الوقيته هادي من 6 حتى 8 الصباح. يعني شاك جور من 6 حتى 8 ديال الصباح كدير هاد لا سكريسيون هادي. سبحان الله العظيم. كورتيزول جو بليزيور رول في الاورغانيزم ديالنا. كاين عنده بزاف الادوار بحال الميتابوليزم ديال لي غلوسيد لي ليبيد ولا لي بروتيين. réaction anti-inflammatoire كما قلنا ولا régulation ديال la pression artérielle, croissance osseuse qui est la croissance osseuse. عنده دور aussi في la réponse ديال الستريس. ملي كيكون عندنا ستريس الجسم تاعنا كيحتاج الجلوكوز والكورتيزول كيعاون لا سانتيز تاع الجلوكوز. يعني جو ان رول. يعني سي بور سولا كنسميو الكورتيزول ان هرمون دو ستريس. ملي كيكون الستريس كتزاد النسبه ديال الكورتيزول في الجسم. و سي بور سولا هو كوم الى كوم رول باش يدير يكون فير باس لهاد لو ستريس هذا. بور لي زاكسيون انديزيرابل كوم قلنا بان الادوار ديال هاد الكورتيزول هذا لا كورتيكويد اون جينيرال حنا نقولوا لي ادوار بينيفيك اللي هما ديال الكورتيزول هما هادو اللي قلنا ديال الميتابوليزم ديال الجلوكسيد انتي انفلاماتوري ريغولاسيون ديال البريسيون ارتيريال باش ملي كينقص البوتاسيوم. لا كرواسونس اوسوز كيعاون في لا كرواسونس اوسوز كيعاون في لا ريبونس دو ستريس. مي ملي كنولي حنا كناخذوه بواحد لا فاصون يعني ماشي ناتوريل كناخذو هاد لي كورتيزون كوم ملي قلنا بان لي كورتيكويد هما راه لي كورتيكويد ناتوريل هما كورتيزول. يعني كيتقادوا من هاد الكورتيزول هذا ملي كناخذوهم حنا كنديروا لادمينستراسيون ديالهم يعني فوا اورال. هما ان جينيرال بزاف كيكونوا فوا اورال. هنا كيجيو لي زاكسيون انديزيرابل. كيكون لي زاكسيون انديزيرابل ديالهم هما بحال اوغمونطاسيون ديال الجلوكوز. يعني حنا بغينا الجلوكوز جوست واحد النسبه باش تكون في لا فالور نورمال. حنا كتكون اوغمونطاسيون
كتولي انديزيرابل. ولا كتكون retard ديال cicatrisation en ce qui concerne les protéines ولا les lipides, augmentation ديال الكوليسترول ولا les triglycérides sanguins ولا en ce qui concerne les électrolytes كتكون hypertension كينقص البوتاسيوم كيكونوا les œdèmes كتكون ولا en ce qui concerne la croissance يعني في les os يعني في فاش كيتقادوا لي زوس كتكون غوطار دو لا كرواسونس. اوستيوبوروز بور لي الناس اللي عندهم كيكون عندهم ريسك تاع اوستيوبوروتيك يقدر هاد لا بريز ديال هاد الميديكامون كترد يعني اغراف هذيك لا سيتوياسيون. ولا ليموستاز يعني حتى هو عنده كيأثر في لا كواغولاسيون كتقدر ترومبوز. ولا سيستيم نيرفيو سنترال كتكون ستيمولاسيون ديال السيستيم نيرفيو سنترال. ولا او نيفو كارديوفاسكولار كتكون كما قلنا كينقص من البوتاسيوم كتولي واحد لا طونسيون ارتيريال كطلع. ولا في لو سيكتور ايمونولوجيك كتكون ديمينيسيون ديال الديفونس ايمونيتير يعني لان هاد الكورتيكويد هما عندهم ان افي ايمونو سوبريسور. عاد كتولي اوغمونطاسيون ديال الريسك انفيكتيو ملي كتكون ايمونو سوبريسيون. عاد او نيفو ديال لي ستوما كما قلنا على لي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان عندهم تاثير بزاف فيهم عندهم تاثير على لي كيقدروا يديروا ألسير يعني عندهم ان اف ألسير على في الاستوما. حتى لي كورتيكويد حتى هما جوست واحد الحاجه انوطي هو ان لي في انتي انفلاماتوار ديال لي كورتيكويد il est plus puissant على لي في انتي انفلاماتوار ديال لي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان. يعني هاد لي كورتيكويد كيتخادو كوم انتي انفلاماتوار ملي كتكون شي انفلاماسيون لي يعني ايغو ماشي الا كان شي حاجه خفيفه راه غادي تاخذ واحد الثانيه ياخذ لي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان باش يليميتي لي ريسك ولي زيفي انديزيرابل. alors pour la stratégie هادو هما اللي قلنا لي زاكسيون انديزيرابل. alors pour la stratégie thérapeutique في لا بيدياتري يعني في الدراري الصغار لي فورم اوتيليزي هما لي غوت بزاف اون جينيرال كيكون لي غوت بوفابل كيتخدموا بزاف الصباح ولا دي كومبريمي ديسبيرسيبل. لا بوزولوجي كيكون حسب لو بوا ديال لونفون ولا كونتيتي كتكون اون جينيرال في الماتان. وباش ما يكونش داك لو ريتار ديال الكرواسونس اللي ما بيناش كوم افي انديزيرابل ديال لان الدراري الصغار هما كيكونوا في ديك الساعه كيكونوا في كتكون عندهم لا كرواسونس باش ما تكونش هاد لو ريتار ديال لا كرواسونس لي ميدسان كيقدر يبريسكري هاد لي كورتيكويد بواحد لا فاصون ديال دي جور التيرني يعني نهاريا نهار لا باش ما تكونش هاد لو ريتار هذا. pour la corticothérapie alors هنا هضرنا على البيدياتري دابا غنقولوا لا كورتيكوثيرابي à court terme يعني هي اللي كنشوفوها بزاف وكتكون انديكي بور لي كا باثولوجيك ايغو ماشي كرونيك بحال رينوفارانجيت مثلا. كتكون من 7 حتى 10 ايام وكتكون عندها رابور بينيفيك و زوين و افي انديزيرابل كيكون لا شانس تاع لي زيفي انديزيرابل كتكون قليله لان كور تيرم. داكشي علاش ملي ان ميدسان يلتو بريسكري هاد لي كورتيكويد ملي كتكون عندك شي حاجه ايغو يعني كيعطيك ان ميديكامون اللي هو ميراكل. يعني بيان سور لي كورتيكويد هما عندهم ان افي بينيفيك ميراكل هما كيتقالوا كوم دي ميديكامون ميراكل مي دوك لي زيفي انديزيرابل بيان سور الفو سورفيي باش ما يكونوش faire attention و لو ميدسان الى عطاك هاد لي كورتيكويد يعني راه عارف علاش عطاهم لك. الا عطاهم لو ان باسيون راه هو عارف علاش عطاهم لو باسيون. داكشي علاش il est important و il est important de conseiller للناس اللي كياخذوا لي كورتيكويد باش que ils ne doivent pas s'inquiéter من الميدسان اللي كيعطيهم ليهم surtout à court terme. يعني الميدسان هو عارف ديجا عارف لي ريسك وعارف كلشي. Alors il faut bien sûr faire confiance à son médecin sinon راه الواحد يقدر يبدا لو ميديكامون يحبسو ولاو دي ريسك يعني ولاو شي حاجه نوصيف. alors pour les corticothérapie à long terme انا خصنا نحدو لا موليك يعني انا كتكون كتزاد لي شانس ديال لي زيفي انديزيرابل اللي قلنا. لا موليكول بريدنيزون ولا بريدنيزولون هادو اللي عندهم ان افي انترميديير
sont les plus employés en pratique. Enfin, les corticothérapies long terme. Ou fait les effets secondaires c'est pour ça c'est pour ça pour éviter les effets indésirables كنديروا واحد l'association كنزيدوا واحد كنأسوسي d'autres médicaments آه، باش نقصوا هاد les effets indésirables وباش نعطيو داك l'effet bénéfique ديال الكورتيكويد ولا l'effet indésirable ما يكونش en parallèle مع l'effet bénéfique. مثلا كنعطيو pour la prévention تاع l'ostéoporose كنعطيو des supplémentations de vitamine D ou le calcium ولا pour pour prévention ديال les troubles cardiaques الا شي واحد عنده insuffisance cardiaque مثلا ولا عنده مشكل في cardiaque هو الميدسان هو كيدير الكلينيك ديالو كيشوف كيعرف que هاد الانسان غادي نعطيوه une supplémentation potassium. Il faut se rappeler bien sûr que l'interruption des traitements des corticoïdes mais qui à long terme ne doit jamais être brusque ou que ça soit progressif et se faire en plusieurs semaines pour éviter l'effet rebond ou une insuffisance rénale ou la dépendance كتكون ديبوندونس على لي كورتيكويد كتولي واحد ملي كيولفها ملي كيقطعها برسكومون الوغ كيولي كيعطي بحال افي روبون ولا كتولي بحال لي ميديكامون ديال لي زونتي ديبريسور ولا انتي انكسيولوتيك كتولي تقدر تجي اون تريستيس فاتيغ انوركسي ما يوليش ما يبغيش ياكل. المهم عندها دي زيفي خايبين الا كانت واحد لاغي برسك خصك يكون بروغريسيف. Alors pour les molécules qui sont par voie orale, qui est fludricortisone, cortisone, beclométasone اللي عندنا comme non commercial عنده célestine ou la bétamétasone عنده اللي كان comme non commercial célestine, prednisone, cortencil اللي كان عندنا في المغرب ولا في فرنسا, dexamétasone, dactoncil, méthylprednisone, médrol, عندك budesonide ou prednisolone, solipred. Alors pour les indications des corticoïdes, les indications comme on a un rôle des secteurs de l'organisme. Comme supprimer la réponse inflammatoire, dit أول حاجة لأن كنهضروا على anti-inflammatoire stéroïdien, عندهم واحد l'effet anti-inflammatoire qui est puissant. Supprimer la réponse immunitaire, يعني كينقص من الإميونيتي مثلا إلا كان lupus. Supprimer la réponse allergique comme un antihistaminique. Traiter les pathologies rhumatismales chroniques ou la traiter les pathologies digestives ou la dermatologie aussi l'eczéma ou la psoriasis مثلا. Cancérologie aussi comme la chimiothérapie, endocrinologie, la chimiothérapie dans les cancers. L'endocrinologie aussi, l'hématologie, maladie pulmonaire, maladie infectieuse, la neurologie. Voilà. Alors, يعني كيضرب بزاف ديال les spécialités qui ont les corticoïdes qui sont بزاف ديال les spécialistes qui prescrivent les corticoïdes في le traitement ديال les maladies. Alors pour les interactions médicamenteuses, ne pas prendre les corticoïdes avec les médicaments diminuant la quantité de potassium. Maintenant, on a déjà qu'il y a de potassium, la tension artérielle. Alors, il est préférable de ne pas prendre les corticoïdes avec le potassium. Le furosémide ou la Contalax, l'Azélix, le furosémide. Aussi déconseillé de prendre avec des acétylsalicyliques, l'aspirine. Comme on connaît l'acide acétylsalicylique ou l'aspirine, il a un rôle anti-agrégant plaquetaire. C'est pour cela qu'il تكون واحد anti-agrégation plaquetaire كبر كبيرة يعني وتولي واحد l'hémorragie et indésirable. Aussi à ne pas oublier les corticoïdes مع les vaccins يعني après تكون مدة قريبة مع les vaccins. Pour les contre-indications ما ناخذهمش ملي كيكون le patient في un état psychotique ولا ملي كيكون عنده واحد l'infection
qui évoluent حيت هما عندهم un effet immunosuppresseur على l'infection تقدر تزيد. يعني كتكون لا سوبريسيون ديال l'immunité كتقدر لي globules blancs ما يديروش لو طرافاي ديالهم كيما خصهم يديروا. Pour les conseils ديال هاد لي كورتيكويد عندنا la prise la plus efficace يعني نقول لي patients la prise la plus efficace en une seule et en une seule dose par jour le matin à 8 heures. يعني في لي زالونتور ديال 8 heures احسن حاجه هي هاد لا بريز على الكورتيكويد هي في لي زالونتور ديال 8 heures du matin. و اوسي الا كانوا جوج الا كان خصنا نقسموا على جوج يعني غنديروا 8 heures et midi. وإلا كان مثلا 3 fois par jour إلا كان شي كا يعني لو ميدسان إلا بريسكري هاد الميديكامون هذا 3 fois أنا خصنا ناخدو جوج لو ماتان et وحده في السوار ديك الساعة. الوغ و à ne pas oublier باش يكونوا بوندون لي ريبا لأن ليفي ألسيرو ديالهم يعني مقاسين على ليستوماع سي ميو بوندون لي ريبا. ولا il faut appuyer باش يكونوا بوندون لي ريبا ماشي لا سي ميو. Alors avant d'améliorer la tolérance du traitement, des médicaments peuvent être associés pour les effets secondaires, des anti-ulcéreux, les IPP. Il a un dos antécédent ulcéreux, IPP, l'oméprazole. Aussi, supplémentation de la vitamine D et calcium, il a le patient il a qu'un ostéoporotique. La supplémentation de potassium il y a d'autres troubles cardiaques il faut bien sûr لان عرفنا بان surtout الا كان le patient غادي ياخذ واحد le traitement qui est prolongé il faut bien sûr نديروا واحد la surveillance régulière ديال هذا الباسيون هذا بحال لو دوزاج ديال alors en général الطبيب قبل ما يعطيه هذا التريتمون راه كيدير ليه واحد ليكزامان كلينيك اون جينيرال ديال بولمونير كيدير ليه ديال لو بوا ديالو واش كيشوف واش عنده ديجا واش لي زونتيسيدون ديالو واش عنده دي زولسير كيدير اكزامان كيسولو انتيروغاتوار ولا كيدير ليه واحد ليكزامان بيولوجيك كيشوف ليه لا غليسيمي اجون كيشوف ليه لي ليبيد كيشوف ليه لي كوليسترول كيشوف ليه لي بلاكيت يعني بزاف ديال لي زاناليز يقدروا الطبيب avant de prescrire le médicament à long terme. Et même après la prise des médicaments خص تكون واحد la surveillance régulière يعني dosage ديال الكاليمي potassium glycémie aussi تعبر ليه la tension artérielle et aussi surveillance clinique يعني مرة نبقى نشوفوه et aussi préférable aussi يعني selon le médecin غادي يكون un bilan ophtalmologique لأن les corticoïdes aussi كاينين بزاف ديال لي كولير اللي فيهم لي كورتيكويد داكشي علاش خص مزيان تكون surveillance ophtalmologique régulière. و j'espère هاد لو كور هذا كان فاتكم استفدتوا منه و je vous vois ان شاء الله في la prochaine vidéo غادي نهضروا على un autre groupe de médicaments اللي ما هضرناش عليه déjà في la chaîne. À la prochaine.